لا والله انت مو طبيعي. كم مرة حلفت لي انتهى الموضوع؟ وينك؟ من شفتها صرت ترجف وجمرات انتقامك نزلت دموع. رحت انت الجريح وتخلق اعذار، وايديك في حضن ديها نامت اسبوع. حن ولان الغضبان، نسى الاحزان والحرمان، مجرد ضحكت وقالت يا زعلان كذب يحتل مكانك يوم انسان. بديت من القلب تضحك وبست بشفايفك جرحك، يا قلبي زعلك وصلحك مثل بركان احسك بين الضلوع. لا والله.